بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم قل إنما فهل أنتم مسلمون قل إنما علم القرآن
بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. ما شاء الله جناب